عيط على شي ورقة صاحبي. الورقة ديال الكارطه؟ لا ديال البسطيله. لا الا ماشي عيط غير على الاستاذ يجي فاري لنا هاد المنامة. الا غادي نكملوا الا ما غاديش نكملوا يعطينا شهادة المغادرة ويطلقنا نمشيو ندبروا على راسنا. فكرتيني في الاستاذ، هادي بزاف ما جا المدرسة، واقيلا غيكون مريض. هاد التعطيله اللي تعطل باينة غادي يكون ضرب شي صندوق ديال الهندية دارت ليه القبض. غادي نزيدو شوية ديال المليحه، غنزيدو شوية ديال البزار، شوية ديال التومه. هادشي مازال ناقصه شي حاجة. علاش شنو درتي فيها؟ درت المقادير ديالي وديالك وديال شباط، وباقي هادشي خضر ما بغاش يطيب. ايوا زيدها شوية ديال الحرارة الا بغيتيها طيب. راه من 7 اكتوبر وهي كطيب هاد الكاميله ما بغاتش كاع تطلع. انا بان ليا خاصك تجيب تقضيه من هاد العشاب ماشي من هاد الجزار. بسم الله الرحمن الرحيم، انا معاك بالله وبالشرع. والله ما حطيت يدي معاكم في هاد الكاميله لا طابت، والله واخا تحط فيها يديك ورجليك وطيب كاع لا كلاها شي واحد. والله بقيتو عاطينا لهاد شد لي نقطع عليك لا تعشى فينا شي مخلوق.